سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أوذي أشد الإيذاء في سبيل إبلاغ هذه الدعوة. مسكت الجمعية وقت من الزمن، ثم جاء الأخ أحمد يوسف فلسطيني ومسك سكرتير جمعية الإصلاح، ومسكت أنا مدير مكتب ووكيل أول وزارة العدل والشؤون الإسلامية والأوقاف في دبي، وكذلك مدير مكتب الوزير. وظلينا نعمل جاهدين، وأثناء ذلك حدث إن إحنا كنا ذاهبين في زيارة إلى بعض الحكام في أم القوين، والتقطنا الرادار بالسرعة، فقلت للوزير: أخبروا الشرطة أننا وفد ذاهبين كذا. قال: لا، دعه يعمل إجراءاته. فكتب المخالفة. الوزير يرفض إن احنا نقول له احنا رايحين، قال: لا، خليه ياخد إجراءاته، نزيدنا أن السرعة يعمل المخالفة. هكذا كانت احترام القوانين اللي بتصدرها الدولة، ومن القائمين على العدل أن يحترموا هذه القوانين حتى تسير الدولة في أمن وسلام. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأثناء ما كنت أنا في جمعية الإصلاح، جاءنا وفد من أفغانستان. كان هذا الوفد في قرب الدين حكمة يار، وكان هو مسؤول الوفد وكان يعمل، وكانوا في البداية، هذا الكلام كان في سنة 81، وقال: نحن في حاجة إلى 100,000 دولار، وأنا أطرد الروس من الأرض. ففتحنا حساب في بنك دبي الإسلامي، وبدأنا نجمع التبرعات ونجمع الأموال والأنشطة والملابس والبطاطين وغيرها، حتى جمع عندنا ما يقرب من 50 طن من الملابس والبطاطين وغيرها. فقلت لمجلس إدارة الجمعية: هذه الأموال قد جمعت وهذه الملابس قد جمعت. قالوا: اتصرف. فاتصلت بمكتب حكمة يار وقال: اشحنوا على كراتشي ونحن نستقبل هذه الملابس هناك. فتم شحن الملابس وتحويل الأموال وسلمت إلى حكمة يار. وأثناء ما كنت أسلم الأموال والملابس لحكمة يار، كان يقف مع حكمة يار رجل اسمه زمان مزمل، فقال لي: ما الذي جاء بك إلى هنا؟ قلت: جئت لكم بمساعدات. قال: أصلح بيننا، نحن نتقاتل على الجبهة. قلت له: والله ما أنا إلا رجل واحد، فأعينوني. قال: هذا برهان الدين رباني، مكتبه بجوارنا ونحن نقتتل، اصلح بيننا. فقلت لحكمة يار: أريد أن أذهب إلى برهان. قال: نعم، قم يا فلان. قلت له: لا، أنت الذي تقوم معي. قال: نعم أقوم. وقام، وذهبنا إلى
برهان الدين رباني، ودخلنا عليه فقلت له إن أخاك هذا حكمتيار أبى إلا أن يأتي بي إليك. قال أخي سلم عليه، نحن هنا جيران. وكان معنا قاضي محمد أمين نائب حكمتيار، فقال غداكم بكرة عندي جميعا في بيتي. وقد كان، واجتمعوا وتغدينا وتم الصلح بفضل الله عز وجل، ووقف القتال بينهم. وهذا كان من فضل الله علينا الإصلاح بين القادة الأفغان. وكان وقتها سياف في السجن، بعده لم يخرج من السجن في كابول. ولما خرج سياف من السجن وعين أو اختاروه رئيس لأفغانستان، وذهبت مرة إلى هناك وحاولت أن أحضر بعض المعارك، ولبست لباسهم وأخذت سلاحي، وذهبنا لندخل معركة من المعارك، وإذا بسياف يصدر أمرا ارجع. قلت لابد من الأمر. قال نعم، أنا آمرك أن ترجع للإصلاح بيننا، فنحن في خلاف. ورجعت وجمعت سياف وبرهان الدين رباني وقلب الدين حكمتيار، محمد نبي محمدي، وكل القادة الأفغان في مكان واحد، وقلت لهم أنتم أفضل من على وجه هذه الأرض، والمسلمون كلهم ينتظرون منكم كل خير، ولن يكون ذلك إلا باتفاقكم على رجل منكم تكونون تحت إمرته، وإن لم تفعلوا ذلك فأنتم شر من على وجه الأرض، إذ بالخلاف تتفرقوا وتتمزقوا ولن تقام لكم دولة. ولو أملك عليكم أمرا لأوكلت لرجل بمدفع أن يحبسكم حتى تختاروا رجلا منكم، وإلا قتلتم جميعا. قالوا خلاص اتفقنا. كتبنا، قالوا انتظر يأتي الحاج مصطفى مشهور غدا أو بعد غد حتى نمضي أمامه. وقد كان، ولكن لم يدم هذا طويلا، وعاد النزاع مرة أخرى. وقد قمنا أثناء ذلك بجولات كثيرة في أفغانستان. وكان الله يرحمه ويحسن إليه الدكتور عبد الله عزام كان يعمل مجاهدا وسط المجاهدين وغيره من المجاهدين الكثر. وهناك قام الإخوة المصريون بعمل عظيم في الجهاد الأفغاني، ولكن ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. وأول الأمر لابد أن نعلم علم اليقين أن الله هو ناصرنا، وأننا إذا تخلينا عن عقيدتنا ونظرنا إلى أنفسنا ذهب النصر. إن تنصروا الله ينصركم وما النصر إلا من عند الله. فسيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة الأحزاب
أصر الأحزاب أن يستأصلوا شأفة المسلمين من على وجه الأرض ولا يبقون منهم أحدا، ولكن الله أراد أمرا. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنون هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا ورسول الله صلى الله عليه وسلم معهم ولكن الله هو الذي ينصر. هزم الأحزاب وحده سبحانه وتعالى. فنحن إن استمسكنا بالله لا يغرنكم كثرة الأعداء ولا ما معهم من السلاح، فإن الله غالب. إن الله عز وجل ناصر دينه وناصر أولياءه، وما النصر إلا من عند الله سبحانه وتعالى. كانت هناك جولات من إنشاء المستشفيات للمجاهدين وجمع التبرعات وغيرها، وكثير ما حدث لنا من لقاءات مع المجاهدين، وهذه تحتاج إلى حوارات كثيرة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لما يحب ويرضى.